والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل مني ومنكم هذه الفريضة التي أديناها، وأن يرفعنا بها درجات، وأن يغفر لنا ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين، إنه على كل شيء قدير. ثم وقفة قصيرة لن تطول عليكم إن شاء الله مع هذه الكلمة التي نسقت لها جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بالتعاون مع فرع الوزارة، مشكورين. ونسأل الله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم القول الحسن والعمل الصالح، وأن يجعلنا وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. مع التربية الحسنة أو الصالحة وأثارها، والتربية يا أيها الأحبة هي كما تعلمون في هذه الأيام من المتغيرات، ولا يشك شاك في أن الظروف والأحداث والمعطيات التي نعيشها متغيرة تماما عما كان عليه الناس حتى ربما في قريب قبل 10 سنوات. المعطيات التي تبنى عليها التربية أو التعامل مع الأبناء والبنات والصغار لا شك أنها متغيرة عما كان عليه الأمر قبل 10 سنوات على سبيل المثال. ولذلك يجب علينا أن نواكب وضعنا ووقتنا. وقديما قالوا الناس بأزمانهم أو الأبناء بأزمانهم أشبه منهم بآبائهم وأمهاتهم، فإن كل يعيش الزمن الذي قدر الله عليه أن يعيش فيه بما فيه وبما ينتابه فيه من نوازع الخير ومن نوازع الشر ومن المعطيات ومن المغريات ومن العوامل ومن التأثيرات. ومن ظن أنه سيعيش بمعزل عنها، صغيرا كان أو كبير، رجل أو امرأة، فهو يظن خلاف الحقيقة. يا أيها الأخوة، إن على سبيل المثال وسائل التواصل التي بين أيدينا، رجالا وكبارا وصغارا وشبابا، حتى يعني من هو في سن الطفولة المبكرة، حتى تجد أن أجهزة التواصل الاجتماعي ووسائل التواصل الاجتماعي معه ويتمكن فيها، بل يجيدها أفضل ممن هو أعلى منه سنا، فما بالك بمن بينه وبينه فارق في السن. ولذلك من الحكمة أن نتفهم الوضع وأن نتعايش معه وأن نتأقلم معه وأن نتعامل وفقه. ودعوني أكون يعني واضح معكم أكثر. لو قال قائل سأجعل أبنائي يعيشون بمعزل عن هذه الأجهزة وعن هذه الوسائل، قلنا مستحيل، حتى لو كانت هذه رغبة عندنا وعند العقلاء وعند الآباء وعند الأمهات، لكنها مستحيلة. والله إنه ودنا كلنا بهذا الكلام، لكنه مستحيل بناء على ما نعيشه وبناء على المجتمع الذي تعيش فيه، حتى في البيت الواحد، وفما بالك إذا اتسع المجتمع بالأسر أو بالمجتمع الكامل. ولذلك من الحكمة أن نتأقلم معها وأن نتعايش معها بما يرضي الله، وأن نستغل الجوانب الخيرة أو جوانب الخير فيها ونجعلها وسيلة لنا تعيننا على الطاعة وعلى التربية وعلى أن نصل إلى بر الأمان لنا ولأبنائنا بإذن الله جل وعلا. على كل حال يا أيها الأحبة، إذا أثمرت هذه الجهود وأنتجت أبناء صالحين فإن يعني ذلك غاية المراد، وتلك هي السعادة، سعادة للآباء والأمهات، وسعادة للمجتمعات، وسعادة للكيان الكامل، وسعادة للأمة وخير وتمكين. والعكس أجاركم الله بالعكس. فإذا لم تثمر أو إذا نتج جيل منحرف عن صراط الله المستقيم
لا يلتزم لا بمبادئ ولا بأخلاق ولا بمثل ولا بقيم، فإننا سنكتوي جميعا بناره. أول من سيكتوي الآباء والأمهات، ثم المجتمع بالنطاق الضيق، ثم بالنطاق الأوسع، ثم على مستوى الأمة، فإن أمة ضعف نشوها وانحرف. وكما قال بعضهم أو بعض الشعراء: وإذا أراد الله يقظة أمة أوحى إليها يقظة الأفراد. شوف صلاح الأفراد هو في الأخير يعطيك صلاح أمة كامل، صلاح مجتمع. كل ما شئت، إن قلت وطن أو قلت أمة عربية أو أمة إسلامية، المسمى العام، المهم أن صلاحها كلها ينطلق من صلاح الأفراد. وإذا أراد الله يقظة أمة أوحى إليها يقظة الأفراد. على كل حال يا أيها الأحبة، دعوني أستعرض نموذج للتربية الصالحة جاء في القرآن. وما أجمل والله أن نربي أبناءنا على القرآن، وأن نجعلهم يرتبطون بالقرآن ويعيشون مع القرآن. فإن من أراد صلاح الدنيا لأبنائه فوالله صلاحها في القرآن، ومن أراد صلاح الآخرة فوالله صلاحها في القرآن. فمن ربى ولده ومن وفق ولده وأخذ بالقرآن فقد حقق الخير، كل الخير. تأملوا معي يا أيها الأحبة عندما يقول الله جل وعلا: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى. أي شيء قيم، طريق أقوم، أمثل، أفضل، طريق موصل لمصالح الدنيا أو موصل لمصالح الآخرة، القرآن يهدي له. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. قال أهل التفسير: الأقوم في العبادات وفي المعاملات وفي الأخذ وفي العطاء وفي أمور الدنيا وفي أمور الآخرة، الأقوم في القرآن. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي. شوف الهداية، كم نتمنى الهداية لأنفسنا أصلا. أليس الإمام الآن 4 مرات، وكل واحد منا 4 مرات، من غير الركعتين اللي قبل ومن غير ما نصلي بعد، حتى أن في الفرائض 17 مرة كل يوم تقول: اهدنا الصراط المستقيم. قال يهدي. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. إذن يا أيها الأحبة، الهداية والخير والتوفيق في القرآن. متى ما التزم أبناؤنا بالقرآن وعاشوا مع القرآن وتأثروا بالقرآن وأخذوا أخلاقهم من القرآن وأخذوا هدايتهم من القرآن وأخذوا القرآن دستورا وقائدا لهم، فهم على خير ويرجى لهم الخير، وأبشر منهم بكل خير. ومتى والعياذ بالله من حرفوا عن القرآن، عن هدي القرآن، عن نور القرآن، عن أخلاق القرآن، فإن تلك علامة الهلاك. نسأل الله العافية والسلامة والعصمة لأبنائنا وأبناء المسلمين. إذن يا أيها الأحبة، النموذج هو ذكره الله جل وعلا في سورة لقمان، في وصايا لقمان المعروفة المشهورة. أستعرضها على عجل ثم أقول لكم في آخر الكلام في دقائق معدودة الآثار، لأن الكلمة بعنوان الآثار الحسنة للتربية الحسنة والتربية الصالحة، الآثار الاجتماعية. قال الله مخبرا عن لقمان: ذلك الرجل الحكيم، الرجل الصالح، الرجل العجيب الذي رفع الله ذكره فخلده في القرآن. قال الله: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه. الآن عندك نموذج، دستور، مثال: يا بني لا تشرك بالله. شوف أعظم وصية وأجمل شيء تنصح به ولدك ويلتزم به ولدك، وهو مفتاح الخير والسعادة وما بعده سيأتي، يعني ينفتح أبواب من لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. دعوني أكون معكم صريح يا أيها الأحبة، ألسنا نعاني الآن من انحرافات شديدة في أبناء المسلمين، أبناء اللي أبوه وجده وأبو جده مسلمين،
الآن يعاني المجتمع من انحرافات إلحادية حتى نتج جيل ملحد. والله قبل فترة يخبرنا أحدهم أنه يعني ناقش أحد الناس أو الشباب، قال أقسم بالله إنها أفكار كفرية إلحادية، ما أنت تقول أنك تناقش واحد من قريش اللي كان الرسول صلى الله عليه وسلم يجادل معه، ما أشتر. طبعا لا تعجبون يا أيها الأحبة، الآن الشبكة العنكبوتية النت تدخل فتجد فيه الملحدين والفساق واليهود والنصارى والبوذيين ومن كل من الملل والنحل، وربما ولدك وهم جالسين معك، أولادك الأولاد والبنات، ربما واحد من أولادك جالس هنا في سويسرا، وواحد جالس في أقصى المشرق، وواحد جالس مع واحد في أقصى المغرب، وواحد جالس مع رجل فاضل شيخ يعني يتمنى. هذا الواقع. فأنت جالس معهم بجسمك، لكن كل واحد على جهازه، أليس كذلك؟ أليس هذا واقعنا؟ كل واحد على جهازه، ما لم يكن هناك حفظ من الله وهو الحفيظ العليم. ثم اجتهاد في أن يجعل الإنسان لأولاده أسس ومثل وخطوط عريضة وينبههم تنبيهات. ولذلك شوف لقمان الحكيم أول وصية: لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ولذلك إذا جاء ولدك، بعض أولادنا يا الحبة نحن كذلك، يناقش واحد وإذا بالوصية في أذنه ترن وفي عقله: لا تشرك بالله. إذا قال له قائل: الله جل الله وتعالى الله ثالث ثلاثة، وإذا لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ينبغي أن تصل إلى أبنائنا بطريقة أو بأخرى، بهذا النص أو بنص آخر. ثم سار على الوصايا الجميلة الرائعة التي ما أحوج أبنائنا إليها. يا بني، لاحظ رقابة الله وقدرة الله عندما تغرس في قلوب أبنائنا. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. عندما يتشبع الأبناء بهذه الأفكار الإيمانية، وإذا بحصانة أشبه بل أقوى من الحصانات والتطعيمات، وإذا بمحصن ما يؤثر. بعض الآباء وبعض الناس مثل الريشة في مهب الريح، أي واحد يلعب فكرتين عليه كذا أو يقول لا عنده لا قيم ولا حصانة ولا مبادئ ولا مثل ولا خطوط عريضة ولا ثوابت ولا أركان إسلام ثابتة. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله. قدرة عجيبة. إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف. شوف خير وسيلة للدفاع الهجوم كما يقال. أمر بالمعروف بدل أن تنتظر غيرك يأتيك ويأمرك بالمنكر. وقد أخبر الله عن المنافقين يا أيها الأحبة أنهم يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. المرض زاد عليهم إلى درجة، هذا في القرآن، أنهم ما يقعون في المنكرات، يأمرون بالمنكرات ولا يتركون المعروف، ينهون عن المعروف. شوف هذه القلوب المريضة، قلوب المنافقين كما أخبر الله في الفاضحة في سورة براءة وفي غيرها من السور. وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك. ما أجمل أن نقول لأبنائنا: اصبر يا ولدي، ترى هذا الصلاة التي تصلي أنت تعاني وأنت تقوم الفجر، اصبر على ما أصابك. أحد استهزأ بك، تجد حرج عندما تريد أن تصلي والشباب اللي حول، مع أني أبشركم الخير كثره موجود إن شاء الله ولا زال، وأسأل الله أن يحفظ أبنائنا وأبناء المسلمين. لكن والله أن التيار قوي، والله الخير موجود أو والله أن الشر موجود. الخير قوي أو والله أن الشر قوي. ما يصلح نضحك على أنفسنا. ينبغي أن نعالجه ويسعى ويسألك الله كل عن من تحت يده. وترى والله ما لنا حول المتكلم ولا السامعين إلا بحول الله وقوته. أما نحن بنأتي بشيء بحولنا وقوتنا؟ لا والله. ولذلك نعترف ونقر بعجزنا
وأنه لا حول لنا ولا قوة إلا بالله. ولذلك في الدعاء الجميل: يا مصلح الصالحين أصلحني. وحتى دعاء من وصل سن 40 وسن اكتمال العقل: ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأنا أعمل صالحا ترضاه أكمل وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك. وأصلح لي في ذريتي. فوالله ما نستطيع شيء إلا بحول الله وقوته. ولذلك من أهم العوامل يا أيها الأحبة الاستعانة بالله، التجرد من الحول والقوة. لا حول ولا قوة إلا بالله. ترى تحمل بها الجبال، ترى لا حول ولا قوة إلا بالله ما هي سهلة. ترى تحمل بها الأثقال ويستعان بها في الأمور العضال. ولذلك لا حول ولا قوة إلا بالله. نستعين بالله جل وعلا. الدعاء، سؤال الله، ترى ما تستطيع. الهداية ترى ما تأتي بالقوة. لو كانت تأتي بالقوة ما كان قال الله جل وعلا للرسول: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. لو أن الهداية بالقوة كان الرسول صلى الله عليه وسلم قال لعمه، وهو من أحب الناس إليه وما خدمه أحد مثل عمه، كان قال: تسلم يعني تسلم. لكن الله عز نبيه فقال: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. ولذلك ترى بعض الناس قد يجتهد ويحاول، لكن الأمر بيد الله من قبل ومن بعد. وبعضهم قد يبذل سبب، بعضهم قد يكون عنده خبيئة، بعضهم قد يكون عنده دعاء. الدعاء ترى له أثر غير طبيعي. نسأل الله يلهمنا وإياكم رشدنا. على كل حال، وصايا لقمان نموذج، قد لا يتسع الوقت لسردها، لكن أقم الصلاة وأمر بالمعروف ونهى عن المنكر واصبر على أصابك إن ذلك لعزم ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال واغضض من صوتك واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت وصايا عجيبة وآداب وأخلاق في التعامل. أول تعامل مع الله لا تشرك، ثم تعامل مع النفس ومع العبادة. ترى الصلاة تراه ينتج عنها أشياء. عندما قال أقم الصلاة تراه بيحصل على إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، بياتيها أشياء دواعيها. على كل حال يا أيها الأحبة، ينبغي أن نعرف وقتنا وصعوبة التربية. حتى بعضهم ألف كلام جميل: العيش في الزمن الصعب، كتاب سلسلة كتب العيش في الزمن الصعب. هذا زمن صعب. ترى حتى أولادنا مساكين، تراهم يعانون، والله يعانون. يا أيها الأحبة، أنتم تذكرون قبل كيف معاناة الناس مع الشهوات الموجودة. أي بالله، وين شهواتنا؟ أو وين المغريات اللي كانت موجودة؟ أنا أذكر في أول يعني مجال العمل، كان الطالب اللي نلقى معه صورة حريم يأخذونها من المجلات ذيك اللي كانت تأتي، نعتبرها جريمة من الجرائم السبع التي لا يكفرها إلا القتل. الآن وين وش اللي في جوال ولدك؟ صور ايش وأي صور بلاوي إلا إذا عصمها الله. نسأل الله يعصمنا وإياكم وأولادنا. ولذلك الرقابة من الابن لله. حين ترى ينبغي أن يكون برا، أصلح برا، ما هذا كلام. الأب والأم هو سيكون برا. ولذلك ذكره بالله، الله رقيب عليك، الله مطلع. ولنبلونكم بشيء كما قال الله: يا أيها الذين آمنوا لنبلونكم بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم. ليبلونكم الله بشيء من الصيد، يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم. ليش يا ربي؟ ليعلم الله من يخافه بالغيب. ترى هذه الآية عجيبة. حتى بعضهم قاسها، قال: شو الجوال هذا تراه مثل الصيد. ليعلم الله من يخافه بالغيب. أنت بإمكان ولدك وهو تحت الفراش وتحت البطانية والجوال معه، من رقيبه إلا الله جل. ليعلم الله من يخافه بالغيب. على كل حال يا أيها الأحبة، فإذا حسنت التربية وحسن الجيل وحسن النشء أثمرنا صلاح الدنيا وصلاح الآخرة، وأمنا في مجتمعاتنا. حتى على مستوى الاجتماعي الأمن. المؤمن كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من أمنه الناس
على دمائهم. ولذلك إذا تحقق الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ترى أمن في الدنيا وأمن في الآخرة. فإذا تحقق الصلاح، إذا تحققت التربية الحسنة، إذا تحققت القيم، المثل، الوفاء، البر، إذا تحققت عند الجيل خلاص تحقق الخير كله، ونتج جيل صالح، ونتج جيل سعيد، ونتج قوة وترابط وتماسك، سعادة، راحة. حتى الواحد بعد موته يعطيها الله ولد صالح يدعو له من الصدقات التي تجري، ولد بس شرط أن يكون ولد صالح، ما بيدعي لك إلا الولد الصالح. إيش رأيكم في ولد ما يصلي بيدعي لأبوه؟ ما دعا نفسه وين؟ ولذلك قال ولد صالح يدعو له، ما قال ولده بس، أن أصلا ما بيقبل منه إلا إذا كان صالح، ولا هو بيدعو إلا إذا كان صالح. إذا صلح هو في نفسه تذكر الأب والأم، وإن لم يتذكره وإن لم يوسب صالح عنهم فلا عدم بشد منه. على كل حال لا أطيل عليكم أكثر ما أطلت، وأعتذر أطلت وما كان قصدي أن يصل لهذا الحد. أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يصلح أبناءنا وأبناء المسلمين. اللهم إننا نعترف إليك بفقرنا وعجزنا، وأنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم فكن لنا معينا ونصيرا. احفظ أبناءنا من المنكرات ومن المخدرات ومن المسكرات ومن الفتن وما ظهر منها وما بطن، ومن رفقاء السوء. اللهم احفظهم بعينك التي لا تنام، واحرسهم بركنك الذي لا يضام. اللهم احفظ بناتنا من التبرج ومن السفور. اللهم أعذهم من الفتن. اللهم إنا نعوذ بك اللهم إنا نعيذهم بك أن يفتن أو يفتن. اللهم احفظهم بعينك التي لا تنام بهذا الجلال والإكرام. أسأل الله أن يغفر لي ولكم، وبيض الله وجوهكم، شكر الله لكم، جزاكم الله خير على حسن الإصغاء والاستماع. وهذا غيظ من فيض تذكير إلى من أعلم الله يقينا أن كلام لا يخفى عليكم، لكن تذكير والذكرى تنفع. وأسأل الله أن يغفر لي ولكم ولوالدينا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.